هذا اللي جاي يخطبني. بصح انت راك متزوج. ما على باليش كيف راح ندير معاها، المراة هي في الدار ما نقدرش ندخلها للدار. prometti لي نروحو نتغداو، مش قاعدة في قعدة غابه حبيبو. درك على قدروا نحكيو à l'aise. اليوم جبت ذهبي، جبت كلش باش نقعد معاك. دابا كامل جابتو. زيدها زيدها الذهب ولا هي، زيدها. زيدي قدمي شوية. نفس الشيء ما عندها. اشرف خطيبة تتوسط، اشرف انا قدمته انا.